السلام عليكم يا جماعة. ده إن شاء الله section operation of radiopharmacy, one of the sections of the radiopharmacy elective course semester 2020-2021. إن شاء الله في السكشن ده هنتكلم عن تعريف الراديوفارماسي، هناخد بعض المصطلحات الخاصة بالراديوفارماسي، الديزاين بتاعها يبقى شكله ازاي، كمان الراديو فارماسيست ايه الريسبونسبيلتيز بتاعته، كمان هناخد بعض الديزاين او الاكويبمنتس اللي بتبقى موجوده في الراديو فارماسي. اول حاجه هنتعرض لها ايه هو تعريف الراديو فارماسي. What is radio pharmacy and nuclear pharmacy؟ أول حاجة يا جماعة الراديو فارماسي هي مكان لتحضير وصرف الراديو فارماسيوتيكالز، تحضير وصرف الراديو فارماسيوتيكالز زيها زي الفارماسي intended الراديو فارماسيوتيكالز دي intended for human use. حاجة كمان الراديو فارماسي بتبقى ليها البرسونيل دول بيبقوا لازم well trained radio pharmacist and radio chemist. طيب برضو في حاجة تاني، الفارماسي العادية بتستخدم لتدريب students of pharmacy pharmacy student or pharmacy student. The radio pharmacy and nuclear pharmacy بتستخدم برضو للtraining and education of pharmacy and nuclear medicine technology students، وكمان زيادة على ده بتبقى ليها دور في research and development of new radio pharmaceuticals. تمام؟ يبقى احنا كده الراديو فارماسي والنيوكلير فارماسي قدرنا نشبهها او ناخد شكل قريب منها بالمقارنة مع الايه الفارماسي الايه العادية اللي ما بتصرفش الراديو فارماسيوتيكال. بعد كده يا جماعة centralized nuclear pharmacy ده مصطلح معانا خاص بالنيوكلير فارماسي. الاسم centralized ده indication على ان النيوكلير فارماسي هتبقى موجودة in the center of geographical region، يعني موجودة في منتصف المكان الجغرافي ما بين الهوسبيتالز اللي هتبقى مشتركة فيه. بمعنى ايه يا جماعة؟ بمعنى ان انا عندي بدل ما كل هوسبيتال يبقى فيها نيوكلير فارماسي للجزء او للقسم الخاص بيها، مثلا قسم النيوكلير ميديسن، لا انا عندي نيوكلير فارماسي واحدة خاصة بصرف الراديو فارماسيوتيكالز كلها لإيه؟ لكل الهوسبيتالز اللي حواليها. تمام؟ ممكن كمان يبقى معايا برايفت براكتسز، يعني عيادات خاصة مثلا عيادات الأورام أو كده، برضو ممكن يشتركوا في السنترلايزد نيوكلير فارماسي. النيوكلير فارماسي يا جماعة لازم يبقى أهميتها أو من أهميتها يعني بتقتضي بعض الحاجات. أهميتها mainly economic، يعني اقتصادية. طب أنا ليه بعمل واحدة نيوكلير فارماسي يشترك فيها الهوسبيتال؟ عشان أوفر الوقت والفلوس، وقت البرسونيل اللي بيحضر. تاني حاجة الفلوس الماني سيفنج، due إن أنا لو أنا كل مستشفى عندي بتحضر مثلا عشان تحضر يونت دوزر مثلا هتضطر ترمي باقي الكيتس طبعا تبقى حاجات غالية جدا. فأنا هستخدم في السنترلايزد نيوكلير فارماسي إن أنا أحضر الدوزز المطلوبة وهوزعها على المستشفيات، فكده وفرت في إيه؟ في الماني، قللت اللص في الكيميكال. تمام؟ زائد إن أنا كمان وفرت في البيرسونال تايم. طيب من طبيعة النيوكلير centralized nuclear pharmacy إن هي لازم يبقى لها transportation facilities عشان يحقق الهدف المرجو من إن أنا أقدر أوسع الراديو فارماسيوتيكالز للsurrounding hospitals، وبالتالي أحقق هدف saving of time and money. تمام؟ لازم تبقى فيها many hospitals مشتركة فيها أو private practices زي ما قلنا، والا كده انا مش هستفيد. لو ما كانش في عدد من الهوستلز او برايفت براكتسز انا كده مش هستفيد من القيمه الاقتصاديه اللي مقام علشانها اصلا centralized nuclear pharmacy. طيب تالت حاجه طبعا اللي هي المفروض تتحط اول حاجه هي ايه؟ ان لازم النيوكلير فارماسي centralized
تبقى من اسمها كده لازم تبقى في السنتر اوف ذا جيوغرافيكال ريجن، في المنطقة اللي هي هتوزع عليها الراديو فارماسيوتيكالز في المستشفيات، لازم تكون موقعها الجغرافي in the center، تمام، عشان تقدر تأدي وظيفتها. طيب هي هتقدر تعمل سبلاي للمالتي دوزجز أو اليونت دوزجز مفيش مشكلة، تمام، to the participating hospitals. نيجي بقى للadvantages of the centralized nuclear pharmacy. أول حاجة يا جماعة في ميزة إن أنا أقدر أوزع الراديو فارماسيوتيكالز as a unit dosage form، مش لازم تبقى ماركر، يعني عادي أنا عندي أقدر أحضر أكتر من دوزج فور دوزج مالتي دوزج فورم وأوزعها على الهوسبيتالز as unit dosage form، تمام، مفيش مشكلة. أنا كده إيه تجاوزت مشكلة الإيه الكيميكالز لوس، لأن أنا ممكن أوزع على المستشفيات أكتر من إيه من unit dosage form. طيب تاني حاجة التايم التكنولوجيست spend in the radiopharmaceutical preparation هيقل، وبالتالي في المقابل ليه ان انا هقدر ازود التايم في الكلينيكال بروسيدورز. انا عندي الكلينيكال بروسيدورز برضو ايه بتاخد وقت، ووقتها يعني بالنسبه للمستشفيات انا دلوقتي وفرت وقت التحضير، بدل ما انا قاعد استنى التحضير انا هاخد الراديو فارماسيوتيكالز كل وقتي في المستشفى للايه الكلينيكال بروسيدورز، تمام. تالت حاجه النمبر اوف ذا workers directly involved في عملية الراديو فارماسيوتيكال preparation أو nuclear pharmacy reduce. تخيل أنت عندك كذا nuclear pharmacy كذا مستشفى وكذا بيرسونيل بالمقارنة مع centralized nuclear pharmacy واحدة وفيها عدد قليل من البيرسونيل، وبالتالي قللت عدد الوركرز اللي معرضين للراديشن، وبالتالي minimize الراديشن exposure، وبالتالي عموما الوركرز التايم اللي بيتعرضوا فيه للراديشن في داخل السنتراليزد نيوكلير فارماسي برضه هيقل، تمام. يبقى انا قللت عدد الوركرز وقللت التايم اللي بيتعرض فيه الوركرز تو ذا راديشن، تمام. طيب ايه تاني برضه في احتماليه اقل ان يحصل راديو اكتيف كونتامينيشن of the nuclear medicine facilities than when the radiopharmaceutical are prepared in the imperial institution. يعني انا عندي الفاسيلتيز بتاعت النيوكلير ميديسن دي بتبقى فيه احتماليه ان يحصل راديو اكتيف كونتامينيشن اثناء التحضير، حاجه تحصل لها ان هي تنتشر فيحصل ايه كونتامينيشن بالفاسيلتيز بتاعت النيوكلير ميديسن. طيب ده هيبقى اقل في حاله ان انا بجيب الحاجه جاهزه من بره من السنتراليزد نيوكلير فارماسي على المستشفى عندي، تمام. طيب نيجي بقى لأهم ميزة، هي الميزة economical أو economical advantage of centralized nuclear pharmacy. أول حاجة يا جماعة أنا قلت إن إحنا عندنا centralized nuclear pharmacy مشتركة ما بين إيه كذا hospital أو كذا institution أو private areas، صح؟ تمام. اللي هستفيده هنا إن أنا بدل ما كل institution يبقى في nuclear pharmacy وقد يكون الانستتيوشن ده مفيش patient load عالي أو heavy على الراديو فارماسيوتيكالز ويقعد يحضر في كيتس ويبقى فيه bulk of waste أثناء التحضير من الراديو فارماسيوتيكالز، وبالتالي عليه loss of money، يعني مش بس chemical loss، لا بيبقى فيه money waste، تمام. السنتراليزد نيوكلير فارماسي ليها القدرة ان هي لا انت هتبقى مكان بتجهز الراديو فارماسيوتيكالز وتبتدي توزع بقى على المستشفيات. المستشفيات عددها بالنسبة للسنتراليزد نيوكلير فارماسي هيبقى ايه مور ايكونوميك، احسن من ان انا كل مستشفى يبقى فيها عدد قليل من البيشنتس واقعد احضر من الاول الراديو فارماسيوتيكالز ويبقى عندي نصف الكيتس وايه وماني بس، تمام. طيب هننقل بعد كده على جزء تاني هو principles of radiopharmacy design. الديزاين بتاع الراديو فارماسي aims for three points. أول حاجة product protection.
product must be protected from all types of contamination and also avoiding cross contamination. تاني نوع من البروتكشن operator protection. operator protection يعني بعمل protection للشخص اللي شغال في الراديو فارماسي، تمام، من الراديشن hazards. ايه تاني؟ environmental protection، يبقى عندي برضو هدف حماية البيئة اللي عندي أو الانفايرمنت أو equipment الموجودة من ايه؟ من الكونتامينيشن، سواء الراديو اكتيف أو الميكروبيال contamination، إن هو ينتشر في الايكويبمنت أو في environment. الجزء اللي بعد كده هنتكلم عن do's and don'ts in radiation protection. أول حاجة طبعا مكان فيه راديشن لازم تعمل بوست للراديشن ساينس في الأماكن فيها راديشن. تاني حاجة wear laboratory coats and gloves، مادام أنت في أي معمل لازم laboratory coats، لازم gloves برضو هنا خصوصا to protect the operator from the radioactive material. تالت حاجة working in ventilated fume hoods، لما يبقى الورك فيه involving radioactive gases، في radioactive gases طبعا، يبقى الشغل لازم يبقى فيه ventilated fume hoods. حاجة كمان بيحصل ان وانا بشتغل على الورك بنش بشتغل على absorbent paper، بحيث ان لو حاجة وقعت، حاجة radioactive material وقعت او حاجة ليها radiation activity وقعت، absorbent paper دي بتبقى ليها ability ان هي بقدر الامكان تحصل ايه، تعمل ايه، absorb the radiation. طيب ايه كمان؟ اي radioactive materials to be transported او stored لازم بستخدم lead containers. اشمعنى lead containers يا جماعه؟ lead containers ليها قدره ان هي تمنع ان الراديشن يطلع براها. خلاص. ايه كمان؟ برضو اي radionuclide زيه زي اي كيميكال لازم تبقى معرفه هو عباره عن ايه، زائد برضو بتعمل date of assay of this radionuclide على الكونتينر. انا امتى عملت له assay والراديو اكتيفيتي بتاعته كانت كام، عشان ابقى عارفه انا بتعامل مع radionuclide الراديو اكتيفيتي بتاعته قد ايه. تمام. حاجه كمان، خلاص انا خلصت الشغل، تمام، او هشوف انا لسه هبدا شغل، بعمل سيرفي للورك اريا لو في contamination as frequent as بس يعني بقدر الامكان السيرفي ده بيبقى مش مره واحده، لا ده بيكرر قدر الامكان. تمام. طيب حصل ان في سبيلز، يعني حاجه وقعت، تمام، لازم تتنضف كويس جدا، وبرده بعمل خطوه السيرفي of the area بعد ما بخلص الكليننج بتاعها. طيب ايه تاني؟ monitor hands and feet after the day's work. برضو زي ما بعمل سيرفي على الورك اريا انا لازم اعمل مونيتور للهاند والفيتس افتر دايز ورك لربما يبقى فيه كونتامينيشن. تمام. ايه كمان؟ برضو الطبيعي او العادي بتاع اي لاب يا جماعه اللي هو ايه، don't eat or drink or smoke in the radiation lab. Also don't pipette any radioactive material by mouth. يعني انا عندي ماده دلوقتي radioactive، ما ينفعش ان انا استخدم البايبت فيها، يعني انا اسحب بالبايبت، لا، في حاجات بتبقى او equipment بتستخدم في سيرنج. تمام. في مثلا عندنا برضو في لو تشوفوا في طبيه ما بيبقاش فيه بايبت كده وبتسحب. انا كنت فاكره واحنا طلبه كان بيبقى فيه سيرنج و موصله بالبايبت، تمام، برابر جانكشن كده، وبتسحب لحد ما توصل للعلامه بتاعه البايبت، بحيث ان انت ايه، ما تتعاملش دايركتلي بايبتنج باي ماوس مع الماده دي. نفس فكره ان انا ما اتعاملش مع راديو اكتيف ماتيريال. خلاص. طب يا جماعه هنتكلم دلوقتي عن الارياز اوف راديو فارماسي. الارياز اوف راديو فارماسيز ممكن نقسمها ل radionuclide store، radioactive material reception area، بعد كده laboratory، store room، بعد كده clean room، وبعدين الاوفيسز. اللي انا عايزاكم تلاحظوه ان الاوفيسز دايما بتبقى بعيدة عن الجزء بتاع الراديو نيوكلايد ستور اللي هو بيبقى فيه radiation activity او اللاب، بيبقى دايما ناحية الجمهور، فبالتالي أحقق بقدر الإمكان أبعد مسافة ما بين الجمهور وما بين السورس اوف راديو اكتيفيتي.
تمام؟ يعني ده المهم في السلايد دي. تمام؟ نيجي بقى نتكلم عن ال facilities required for the production of radiopharmaceuticals. They are very specific. أول حاجة ال radiopharmaceuticals أغلبها بيبقى بيتاخد by intravenous route، فبالتالي لازم أوفر إن هي الخاصية إن هي تبقى sterile. تمام؟ وبالتالي لما هي تبقى sterile لازم الكونديشن اللي أنا بحضر فيها التحضيرة بتاعتي لازم تبقى aseptic condition. تمام؟ في حاجات في equipment في rooms بشتغل فيها عشان احقق الاسيبتيك كونديشن دي، اللي هي ايه؟ clean room with laminar flow cabins or isolators. هنشوف ايه هي laminar flow cabins او isolators بعد كده. also لازم اعمل radiation protection في الراديو pharmacies. ازاي بقى؟ by shielding and distance as time. تمام؟ هنمسك واحدة واحدة منهم وهنتكلم ازاي بحقق الراديشن بروتكشن. أول حاجة بالنسبة للشيلدنج، الشيلدنج يا جماعة لازم يبقى around the radioactive source عشان أقلل الراديشن. المواد اللي بتبقى بتستخدم في الشيلدنج بتبقى غالبا 4 مواد، هما البلاستيك، الألومنيوم، الليد and tungsten. طيب بالنسبة بقى للديستانس، الديستانس يا جماعة علاقتها عكسية. ازاي؟ ان انا عندي الراديشن دوز، الدوز اوف راديشن اللي طالعة من الراديشن سورس is inversely proportion مع مربع الديستانس، square of the distance. بمعنى ان انا لو انا شخص عندي راديشن سورس، تمام، الراديشن سورس ده بيبعد عنك بمتر، وشخص تاني الراديشن سورس بعيد عنه مثلا قول 30 متر. طبعا الشخص اللي هو بعيد او ابعد بياخد راديشن دوز ايه؟ اقل. تمام؟ عشان كده الديستانس من ضمن الحاجات اللي بستخدمها او بعمل حسابها في الراديشن بروتكشن. طب تالت حاجه قلنا عليها التايم. التايم طبعا كل ما قللت التايم اوف اكسبوجر كل ما قللت التايم اللي انا بتعرض فيه للراديشن من الراديشن سورس. تمام؟ نيجي بقى لبعض الأسئلة اللي موجودة معايا. What is the type of operation that takes place in the laboratory؟ نقول أنواع العمليات اللي بتبقى موجودة في اللابوراتوري زي quality control testing. تمام؟ also research and development work. تمام؟ quality control testing للراديو pharmaceuticals اللي موجودة أساسي ليها الراديو activity بتاعتها. تمام؟ إيه تاني؟ research and development work. طيب السؤال اللي بعده what is the difference between store room and radionuclide store؟ بصوا يا جماعة الستور روم دي بتستخدم للستورج of non radioactive materials. يعني أنا عندي مادة مفيهاش راديشن عايزة أعمل لها ستورج، هخزنها فين؟ في الستور روم. مثال على كده السيرنج والكولد كيتس. الكولد كيتس يعني مفيهاش راديشن. تمام؟ طيب الراديونيوكلايد ستور بقى ده بقى العكس بقى for the safe storage of radioactive stock material. for the safe storage of the stock radioactive material. يعني أنا عندي مادة radioactive material مثلا عايزة أخزنها، هخزنها فين؟ في الراديونيوكلايد ستور مش في الستور روم. تمام؟ can also be used for waste storage. can be also used for waste storage. تمام؟ طيب بعد كده بنقول what is the clean room and do they operate with negative pressure or positive pressure وليه؟ هنعرف ايه هي الكلين روم. الكلين روم يا جماعة، الكلين روم دي يا جماعة بتستخدم for aseptic preparation of sterile radiopharmaceuticals for injection. يبقى بتحقق لي الاسeptic conditions اللي المفروض استخدمها عشان احضر sterile preparations. تمام؟ بنقول عليها ان هي room where the concentration of particles is controlled. يعني انا اقدر اتحكم في تركيز البارتكلز اللي موجودة في الروم دي. ليه؟ عشان بقدر الامكان اقدر يعني هي ديزايند ان انا اقدر اتحكم او اقلل بقدر المستطاع البارتكلز، الكمية اللي سواء بيحصل لها
introduction أو generation أو retention inside the room. تمام. يبقى بنقول إن clean room they are a room where the concentration of particles is controlled. It is constructed and operated in a manner that minimize, decrease the introduction, generation and retention of particles inside the room. طيب بالنسبة للبريشر اللي أنا هستخدمه في الروم دي، أنا هنا هدفي إن أنا أخلي الاريا اللي أنا فيها اللي بحضر فيها ما يكونش فيها إيه؟ particles. طيب يبقى المفروض أمنع البارتكلز أو الإير من السراوندينج اريا، الديرتير اير، إن هو يدخل للروم. يبقى البريشر اللي هيستخدم عشان يحقق لي الموضوع ده الإيه؟ positive air pressure. يبقى the clean room operates with positive pressure to prevent the air from dirtier surrounding area to come into the clean room. يبقى احنا هنا الكلين روم عرفناها، عرفنا البريشر المستخدم، قلنا بوزيتيف بريشر وقلنا ليه. تمام. طيب نيجي بعد كده نشوف inside the clean room الاوبريشنز اللي بتتم فيها بتبقى عن طريق ممكن اجهزه زي اللامينار اير فلو ورك بنش، لامينار فلو ورك بنش او الايزوليتور. الفرق ما بينهم يا جماعه زي ما احنا شايفين كده، هنلاقي ان هنا اللامينار اير فلو بيبقى انت زي ويندو كده وبترفعها وبتبتدي تشتغل تحتيها، انما الايزوليتور معنى كلمه ايزوليتور ان انا بعزل الاوبريتور عن البرودكت اللي جوه. الاماكن الفاضيه هنا في الايزوليتور يا جماعه شايفين الاماكن الفاضيه دي المفروض دي جوانتيات متركبه، بدخل الاوبريتور عشان يشتغل بيدخل ايده فيها ويبتدي يشتغل جوه الروم نفسها. تمام. وبكده حققت الايزوليشن الكامل ما بين البرودكت وما بين مين؟ الاوبريتور. عشان كده اسمها ايه؟ ايزوليتور. خلاص. يبقى انا عندي في الكلين روم في equipments زي اللامينار فلو ورك بنش والايزوليتور وفرقنا ما بينهم. تمام. نيجي بقى بعد كده يا جماعه مصطلح مهم جدا اسمه الهوت سيل. الهوت سيل او هوت لابوراتوري بنقول عموما ان انا عندي اي لاب concerned بالتعامل مع radioactive materials ممكن يكون في one or more hot cell. تمام. طيب كلمة hot cell أو كلمة hot نفسها هنا بنقول عليها إن هي مصطلح unofficial. تمام. المصطلح ده بيبقى indication على إيه يا جماعة؟ indication على إن في تعامل أو dealing with dangerously high levels of radiation or radioactivity. في بتعامل مع مستويات عالية جدا غير طبيعية من الراديو اكتيفيتي أو radiation. وبالتالي لما أجي أوصف حاجة إن هي اسمها هوت لاب أو هوت سيل يبقى هي المفروض بتبقى عبارة عن heavily radiation shielded enclosures، عبارة عن مناطق heavily shielded. تمام. shielded حاجة تمنع الراديشن in which radioactive materials can be handled. طيب الهاندلنج جواها بيبقى ازاي يا جماعة؟ هنا الهاندلنج بيبقى بطريقة خاصة اللي هي ايه؟ ان البيرسونز بيبقوا من بره السيل دي ويبتدوا يتعاملوا مع الماتيريالز اللي جواها بريموت مانيبيوليتورز. يعني انا في ويندو كده واقدر اشوف من جواها ايه اللي بيحصل في السيل بتاعتي، واقدر برضو اتحكم في الهاندلنج بتاع الراديو اكتيف ماتيريالز جوه. يبقى الهوت سيل they are defined as heavily radiation shielded enclosure. تمام. in which radioactive materials can be handled by person but using remote manipulators and viewing the materials through the shielded window. يعني حتى الويندو اللي انا باصه منها على الهوت سيل لازم تبقى ايه؟ shielded. بعد كده يا جماعه هنتكلم عن daily operation of a nuclear pharmacy. اول حاجه بيبقى فيه receiving of radioactive materials. ده يا جماعه ان استقبل radioactive materials بستقبلها على طول في delivery بيحصل directly to the nuclear medicine department او nuclear pharmacy. اشمعنى؟ ليه مبيبقاش فيه وسيط والكلام ده؟ لا، لان بيبقى انا محكوم بالشورت هاف لايف
of the various radionuclide. تمام. طيب ايه تاني؟ preparation of radiopharmaceuticals. preparation of radiopharmaceuticals يا جماعة لازم بكل الأحوال يبقى موجود في laminar air flow under aseptic condition. تمام. الحاجات اللي احنا اتفقنا عليها ممكن تبقى موجودة فين؟ في الكلين روم. طيب ايه تاني؟ quality control tests of radiopharmaceuticals. بعمل تيستنج بقى للراديوفارماسيوتيكالز ازاي؟ بشوف بعمل تشيك للستيريليتي، البايوجينيسيتي، الراديوفارماسيوتيكال بيوريتي of the labeled products. تمام. طيب ايه تاني يا جماعة؟ برضو الستورج بيحصل تخزين للراديو اكتيف ماتيريالز. كل الراديو اكتيف ماتيريالز لازم اتاكد ان هي properly stored so that they are not degraded by light or temperature. حسب طبيعه الراديو فارماسيوتيكال اللي عندي بنشوف ايه الظروف الخاصه للتخزين بتاعتها. يعني حاجه تتكسر باللايت يبقى انا هبتدي اخزنه في مكان بعيد عن اللايت، حاجه تتكسر بتمبريتشر عاليه يبقى اخزنه في مكان ايه بعيد عن التمبريتشر الهاي تمبريتشر. تمام. مثال على كده technetium label macro aggregated albumin ده لازم يبقى stored at 2 to 4 Celsius عشان يمنع any bacterial growth أو denaturation of the proteins. احنا عارفين الألبومين ده عبارة عن ايه؟ بروتينز. في المقابل برضو عندي حاجة كمان technetium labeled sulfur colloid can be stored at room temperature without any adverse effect. يعني هو مفيش مشكلة منه مع درجات الحرارة عالية، فمش مضطر أخزنه في درجة حرارة قليلة زي الألبوم. تمام. مش بس كده يا جماعة، برضو الماتيريالز اللي ليها راديو اكتيفيتي لازم بنتأكد ان هي stored in lead containers. زي حتى لو كانت فايلز، حتى لو كانت سيريز، مادام فيها contained radio pharmaceuticals يبقى لازم تبقى stored in lead containers or behind lead shields. تمام. في many institutions بتعمل ايه يا جماعه؟ بتبني جوه الحيطان بتاعه اللاب زي سيفز كده، او بنقول ايه، زي خزنه كده بتتبني، بتبقى زي الخزنه، حاجه زي الخزنه بس بتبقى ايه؟ ليد في الوول بتاع الروم. عشان اعمل ايه؟ يعني هي كأن الدولاب مبني في الحيطه نفسه، متخيلين المنظر؟ تمام. عشان اعمل ستورج للراديو اكتيف ماتيريال. خلاص. نيجي بقى بعد كده لخطوة الديسبنسنج. الديسبنسنج ده يا جماعة بيبقى بصرف الراديو فارماسيوتيكال. طبعا عشان اصرف الحاجة لازم يبقى عندي prescription أو hospital requisition made in writing by a physician أو physician for the nuclear medicine study for a patient. يعني بيبقى عندي prescription زي أي prescription يا جماعة. عشان أصرف ده المفروض الطبيعي إن أنا بستنى آخد prescription باسم المريض اللي معايا بصرف له. تمام. خلاص. يبقى ال dispensing starts with a prescription of a physician أو by a physician بالنيم بتاع البيشنت بتاعه، بصرف عادي زي شغل الصيدليات العادية. تمام. another operation يا جماعة بتتعمل ايه هي؟ اللي هي radioactive waste disposal. بمعنى ايه radioactive waste؟ يعني مثلا radioactive waste generated in the nuclear medicine متوقعين تبقى مثلا او nuclear pharmacy متوقعين تبقى مثلا syringe vials needles ممكن contaminated papers او tissues حتى. تمام. الديسبوزال بتاعها بيبقى بكذا طريقة، ممكن يحصل بأكتر من طريقة. أول حاجة decay and storage. يعني إيه decay and storage؟ يعني أنا عندي بعمل storing للماتيريالز دي بحيث إن يحصل decay أو complete decay للراديو أكتيفيتي بتاعتها، يعني هعمل لها storage لحد ما يخلص الراديو أكتيفيتي بتاعتها. تمام. طبعا ده مش هيبقى applicable لكل الأنواع، لأن في حاجات الراديو أكتيفيتي بتاعتها مستمرة اللايف لايف بتاعها بالسنين. طيب ايه تاني؟ ممكن release into sewerage system. نظام صرف خاص كده بيبقى ده ممكن من ضمن الطرق اللي بتخلص بيها بالراديو اكتيف ويست. او الانسينريشن، حرق المواد دي. او البارير ان لاندفيل. بارير يعني دفن المواد دي في لاندفيل، في اماكن كده بتبقى مخصوصه لدفن الحاجات. طبعا بيبقى ليها مواصفات خاصة، وإن هي بقدر الإمكان بتبقى بعيدة عن أماكن المساكن أو
الالتحام البشري عشان ما يبقاش فيه ايه تعرض للراديو اكتيفيتي. خلاص. طيب بعض الانستتيوشنز بيبقى لما يبقى فيها يونت دوزجز جايباها من centralized nuclear pharmacy، السيرنج والفايلز اللي فيها لسه residual activities ممكن نرجعها تاني للموزع. تمام. بحيث ان هو اللي يتصرف او هو اللي يشوف الطريقه او specific methods المناسبه للمواد دي. تمام. طيب حاجة كمان يا جماعة برضو من ضمن الحاجات اللي بيحصل لها disposal الاوت فيوز جنريتورز. الاوت فيوز جنريتورز دي جنريتورز خلاص مبقتش قادرة استفيد منها اعمل جنريشن لراديو لايف. لا، بعمل ايه بقى؟ برجعها تاني او بعمل لها باكجنج تاني في الاوريجينال شيبنج كونتينر، الكونتينرز الكونتينر اللي جت فيه اصلا من المعمل. تمام. بعد كده بعمل ليبلنج على او ليبل على الجنريتور ده according to the instruction of the vendor الموزع، بحيث ان ال Department of Transportation بيبتدي يتولى مسؤولية ان هو ينقل بقى الجنريتور ده بعد كده. هو الطبيعي او النورمالي بيحصل ايه؟ ان الاولد جنريتور في الكونتينرز بتاعها بتبقى بتيجي authorized carriers تاخدها في حالة وجود نيو جنريتور، او في حالة ان هي وصلت لك نيو جنريتور. تمام. يبقى ده مقابل ده، يعني انت عايز تبدل جنريتور اوت فيوز بنيو جنريتور. تمام. طب ايه هي الريكوردز او الحاجات اللي لازم تبقى موجودة؟ لازم يبقى موجود معايا الديت اوف ستورج، يبقى موجود الاماونت ستورد اند ديسبوز، الديت اوف ديسبوزال، الميتر يوزد تو مونيتور. حاجة كمان أخيرة طبعا الشخص اللي عمل disposing، the name of the individual who is disposing. تمام. operation تانية معانا هنا يا جماعة اللي هي infectious waste disposal. infectious waste disposal هنا الويست ليها خاصية إن هي بتبقى فيها act as source of infection يعني عادة. زي إيه يا جماعة؟ زي البادي فلويد، زي التيشو، عادة أي حاجة infectious materials generated in the healthcare institutions. تمام. الانفكشوس ويست ممكن اتخلص منها عن طريق ايه يا جماعه؟ ممكن عن طريق الانسنريشن، ممكن تبقى كيميكالي تريتد، او عن طريق الستيم، او دراي ستيرلايزد، او ستيرلايزد ويز ايونايزنج راديشن. كل دي طرق بقدر اتخلص بيها من الانفكشوس ويست. تمام. طيب بالنسبه للبلاد والبلاد برودكتس والبادي فلويدز والاكسكريت عموما، اي اكسكريشنز افرازات ممكن تبقى اتخلص منها عن طريق sanitary disposal system ما لم يكن هناك ما يمنع ذلك. يعني disposal system خاص بيها اتخلص بيه من السكريشن دي. تمام. ما لم يكن فيه مانع من كده. تمام. طيب برضو بنقول لو انا هعمل تخزين للانفكشوس ويست، الانفكشوس ويست دي المفروض اخزنها في مكان او باجز تبقى بانكتشر ريزيستنت او ليك ريزيستنس، مضادة لان هي يحصل لها تتخرم مثلا بالإبر، او ان هو يحصل ليكج منها للانفكشوس ويست. زائد ان ضروري لازم احط ليبل على الماده دي ان هي انديكيشن على اللي هي انفكشوس ويست. الليبل ده بنقول عليه biological hazardous material. تمام. او bio hazard symbol. تمام. هنشوف شكل السيمبل ده في السلايد اللي جايه. هو ده شكل الانترناشونال بايو هازارد سيمبل. ده بيتحط على ايه يا جماعه؟ بيتحط على الكونتينرز اللي فيها stored infectious waste. طيب بالنسبه للحاجات اللي هتتخزن لفتره طويله، الحاجات اللي هتتخزن لفتره طويله دي المفروض عشان
امنع البترفاكشن او التعفن، بعمل ايه يا جماعه؟ بعمل spraying with disinfectants، ممكن استخدم الفريزنج، بعمل تايت سيلينج للكونتينر. يبقى كل ده بعمله في سبيل ان ما يحصلش بترفاكشن للانفكشوس ويست ماتيريال اللي ستور في الكونتينرز for a long time. تمام. نيجي بقى لحاجة جديدة في الراديو فارماسي بعد ما خلصنا الديلي اوبريشن، الدوكيومنتيشن يا جماعة. الدوكيومنتيشن في الراديو فارماسي، طبعا احنا متخيلين العمليات اللي بتتم فيها سواء في تصنيع الراديو فارماسيوتيكالز او ديسبنسنج، كل العمليات اللي بتتم فيها لازم تبقى دوكيومنتد. ليه يا جماعة؟ لو حد سألني ايه أهمية الدوكيومنتيشن في الراديو فارماسي، دي بتسهل عليا اني اعمل tracing او زي history for each preparation. سهل منه ان انا اعمل tracing from the recipient of the raw materials، من ساعة ما الشخص استلم الرو radioactive materials لحد ما وصلت الراديو فارماسيوتيكالز للبيشنت فور administration. تمام. يبقى دي أهمية الدوكيومنتيشن في الراديو فارماسي. طيب في سؤال هنا بيقولك what is an SOP؟ SOP ده abbreviation أو اختصار للستاندرد اوبريتنج بروسيدور. الستاندرد اوبريتنج بروسيدور ده بيبقى created for all procedures and activities، موجود لكل ال procedures and activities اللي بتتم في الراديو فارماسي. They contain or it contains detailed methodologies، الطرق بالتفصيل أو الميثود العملي procedures بالتفصيل. Comply with local practices، يبقى متطابقة مع المتفق عليه أو local practice المتواجد في مكاننا. تمام. Authorized and periodically reviewed by responsible persons، يعني دايما بيبقى فيه زي reviewing ليه، بحيث ان هو ايه بقدر الامكان يبقى ايه updated. خلاص. تمام. يبقى انا عندي الستاندرد اوبريتنج بروسيدور، هو ده معنى الابريفيشن SOP. بنقول created for all procedures and activities، contained detailed methodology، contained comply with local practice. آخر حاجة authorized and periodically reviewed by responsible persons، يعني مش أي حد يحدثه أو أي حد زي يأكد على الكلام اللي فيه، لازم authorized person. خلاص. طيب بعد كده يا جماعة هنتكلم عن other records موجودة في الراديو فارماسي. زي ايه يا جماعة؟ زي الستاف ريكوردز. طيب الستاف ريكورد في سؤال عندي هنا what is in the staff record؟ الستاف ريكورد بيبقى فيه بعض المعلومات عن الستاف ممبر. زي مثال على كده هنقول 4 حاجات. الراديشن دوز to which the staff member is exposed، الراديشن دوز الجرعة الإشعاع اللي بيتعرض لها الستاف ممبر بتاعي. تاني حاجة regular health scan، دايما بيبقى فيه regular health scan للستاف members of radiopharmacy عشان أشوف تأثير الإشعاع عليهم. مثال من السكانز دي هي الثايرويد سكانز. رقم 3 ممكن يبقى موجود معايا التريننج and continuous professional education، التريننج المستمر للستاف ممبر، التدريبات اللي هو أخدها، continuous professional education، كل ده بيتسجل. تمام. رقم 4 كمان بيبقى معايا الفاكسينيشن هيستوري، يعني ايه الفاكسينيشن هيستوري بتاع الستاف ممبر ده. خلاص. يبقى اول حاجه كده خلصنا من الستاف ريكورد. تمام. تاني حاجه purchase of new material and their suppliers، يعني كده بشوف مين الماتيريالز الجديده اللي جبتها والسعر بتاعها والدفع بتاعها والسبلايرز بتاعها. تمام. ايه تاني؟ records of stock levels of radioactive materials، ان انا عندي في ستوكس قد ايه من كل ماتيريال. تمام. خلاص. رقم 4 generator operation and elution record. هتلاقوا مثال عندكم للإليوشن ريكورد في صفحة 52 في الكتاب العملي بتاعنا. تمام.
بيوريك شكل الريكورد، بيبقى متقسم بالايام والتواريخ، التايم في كل يوم، الاكتيفيتي بتاعت الماتيريال، الفوليوم اللي استخدم، تمام، والتكنيشن اللي استخدم الجنريتور في اليوم ده. خلاص، يبقى generator operation and elution record. ريكوردز تانية زي الكليننج والمينتنانس اوف equipment. يعني انا عندي الايكويبمنت برضو بخلي بالي ان انا محتاجه ان هي تبقى نظيفه من الراديشن ايه contamination او مثلا ايه بكتيريا contamination. خلاص، يبقى لازم يبقى في ايه ريكورد للكليننج اوف equipment. حاجه كمان من الريكوردز اللي موجوده معايا transport of radioactive materials in and out. لازم يبقى في ريكورد ترانسبورت ان اند اوت، الحاجات اللي جايه لي والحاجات اللي ايه طالعه من عندي. ليه يا جماعه؟ لان احنا دلوقتي بنتكلم في ايه، في هاف لايف بتاعت الراديشن، داخل معايا حساب وقت الترانسبورت او الحاجه اللي انا نقلتها من امتى، خدت قد ايه كده. تمام، خلاص. ايه تاني يا جماعه؟ برضو الريكوردز اوف انسبكشنز، الريكورد بتاع التفتيشات. خلاص، هنتكلم بعد كده عن responsibilities of the radiopharmacist. أول حاجة من ضمن responsibilities organizing and controlling of manufacturing, compounding and packaging of pharmaceutical products. تمام. Organizing the purchase, storage and distribution of pharmaceutical materials and products. Dispensing and ensure optimal use of medicines described to the patient. يعني أغلب responsibilities لو هنلاحظ هي زي responsibilities بتاعت الفارماسيست. تمام. Provide education and information on healthcare and medicine. يعني بدي education و training للناس اللي جاية تتدرب. برضو education للpatient، patient education عن الدواء اللي هو هياخده. ايه تاني؟ promote community health and provide related information and advice. تمام. Training of staff is also one of the responsibilities of the radiopharmacist. حاجة كمان ensure radiation safety of the patient, staff and the public. هو برضه بياخد باله من radiation safety بتاعت البيشنت، بتاعت الستاف اللي معاه برضه، والبابليك الناس الجمهور المحيط بالفارماسي. برضو recommend the dosage level based on the patient history, age, weight and surface area and other factors. تمام. طبعا بعد كده يا جماعة إن شاء الله هيبقى في فيديو، أنا دلوقتي هكمل، هيبقى في فيديو هنتكلم عن السيفتي كابينز. تمام، أنواع السيفتي كابينز وهنتكلم عنها عشان في جزء لازم تعرفه. خلاص. Part 1. Introduction to Biological Safety Cabinets. Users are always confused on which equipment to select that will best suit their needs, so it is important for them to understand the concept of operations and the difference between the types of equipment. The clean bench, fume hood, isolator, and biological safety cabinet, BSC, are the different types of inhalation equipment used in the laboratory to work with biological agents or chemicals. Clean bench. The clean bench is designed for product protection. It does not protect the environment or personnel and should not be used when working with a biological agent or chemicals. Air is directed across the workspace toward the worker to protect products such as microprocessors. It is not suitable for chemicals or biologicals. It has HEPA filters that circulate air away from the worker. Fume hood. The fume hood is a kind of ventilation system that is designed to protect personnel from volatile toxic chemical vapors and flammable chemicals.
The concept is that air is drawn in from the front of the cabinet and expelled outside the building where it is mixed with fresh air. When using a fume hood, a building engineer or a technician should be consulted to ensure that the ventilation system of the existing building is adequate for the installation. Like the clean bench, the fume hood cannot be used for biological agents because there is no system to protect the user from biological hazards, and it does not protect the product. Isolator. An isolator is a type of enclosed ventilation system that has physical barriers. Internally, it provides a workspace which is separated from the surrounding environment. There are positive and negative pressure isolators. Positive pressure isolators can be used for the aseptic preparation of pharmaceutical products, while the negative pressure isolators are used to protect the operator from hazardous materials such as cytotoxic preparation. Biological Safety Cabinet, or BSC. The Biological Safety Cabinet, or BSC, is a vented enclosure that is used in laboratories to minimize the exposure of laboratory personnel to aerosols or droplets while they are working with infectious agents and toxins, IAT, or biological select agents and toxins, BSAT. It is important to certify cabinets annually. The BSC contains two major components: the motor blower system, which controls the airflow and compensates for filter loading to provide a constant volumetric flow rate of air; high-efficiency particulate air filters, better known as HEPA filters, which have a minimum particle removal efficiency rate of 99.99% on particles smaller than 0.3 microns, remove bacteria, spores, and viruses. BSCs are designed to provide three types of protection, including product protection, personnel protection, and environmental protection. I will discuss each type separately. Product protection. The downward flow of HEPA-filtered air across the work surface of the cabinet in a single direction at a constant speed or laminar flow. The downward moving airflow splits as it approaches the work surface. The fan draws part of the air to the front grill and the remainder to the rear grill. This split generally occurs about halfway between the front and rear grills above the work surface to prevent cross-contamination. The air drawn through the front grills creates an air curtain to protect the contaminated air from getting into the work area. Personnel protection. Airflow is drawn into the front grill as an air curtain along with the sash provides protection to personnel working in the laboratory. Environmental protection. Because cabinet exhaust air is passed through a certified HEPA filter, the cabinet is particulate-free, providing for environmental protection. Types of BSC. There are three types of biological safety cabinets: Class 1, 2, and 3. I will discuss types 1 and 2. Class 1. BSC Class 1 cabinets have exhaust air that passes through the HEPA filter. They offer personnel and environmental protection from biological agents but do not offer product protection. Class 2. The BSC Class 2 cabinet is the most commonly used for working with biological materials because it can provide all three types of protection: personnel, product, and environmental. BSC Class 2s are classified into four subtypes: A1, A2, B1, and B2. BSC Class 2 Type A1 has a minimum inflow air velocity of 75 feet per minute through the front opening, with an exhaust approximately 30% of the total air handled and recirculating to 70% in the cabinet. For cabinets built after 2008, they now come with biological ducts and plenums under negative pressure or surrounded by negative pressure ducts and plenums.
Class 2 Type A1 cabinets are not suitable for work with volatile toxic chemicals and radionucleotides. BSC Class 2 Type A2 have a minimum inflow air velocity of 100 feet per minute through the front opening, with an exhaust approximately 30% of the total air handled and recirculated to 70% in the cabinet. There is negative pressure or surrounding negative pressure in the ducts and plenums to contain the biologically contaminated air in order to protect the environment if there are any leaks at the exterior surface of the BSC from IATs or BSAT. The recirculated and downflow air is vented outside through a canopy unit. Therefore, the cabinet can be used with biological agents containing minute quantities of toxic chemicals and trace quantities of radionucleotides without interfering with work. BSC Class 2 Type B1 cabinets have a minimum inflow air velocity of 100 feet per minute through the front opening, with an exhaust approximately 70% and recirculating air of 30%. The exhaust cabinet air must pass through a dedicated duct to the outside through a HEPA filter. Additionally, there is no internal blower for exhaust and air must be vented outside through a hard duct. BSC Class 2 Type B2 cabinets have a minimum inflow air velocity that is 100 feet per minute through the front opening, with no recirculation of the air. There is exhaust of 100% of the air to the outside after filtration through a HEPA filter. There is no internal blower for exhaust and air must be vented outside through a hard duct. This type of cabinet may be used as an adjunct for microbiological studies with biological agents that require treatment with toxic chemicals and radionucleotides. In conclusion, the concept of BSC operations revolves around how the blower works and the efficiency of the HEPA filter. The laboratory supervisor and responsible personnel, including the BSC user, should understand the general principles to operation and proper maintenance of the cabinets. BSC field certification tests must be performed on each cabinet at the time of installation and at least annually or whenever the HEPA filters are changed, maintenance repairs are made to internal parts, or when the cabinets have been moved.